سلام البنات، دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ احوال طيبه؟ كلشي بخير؟ نحيد الصنغي. نتوما على خير البنات؟ كدايرين؟ احوالكم؟ درتو؟ فرح، سلام، سعاد، مريم، الاء، سلام، مرحبا، توحشناك، انا توحشتكم البنات. سعاد، سلام، كدايرين؟ سلوى، سلام، بديعه، الحمد لله، ربي يخليكم. سامريتا الزين، صافا؟ دايره؟ لاباس عليك؟ وصلتك لا كوموند ولا مازال سامريتا؟ قبيله صيفط لك ميساج. صافا نتوما؟ انا اختي باينه فرح، ما كنبانش لك الزين. ام هبه، سلام، الزيونات. كنركب لكم في لي زاكسيسوار، كنركب لكم في لي بغاسلي باش تشوفوا الجديد. اليوم راه كاين الجديد البنات، بارطاجيو معنا اللايف، كنلبس لكم الجديد باش تشوفوا معايا. هانتوما الجديد، شوفوا البنات غزالين، شفتوا كيف دايرين؟ راه كنلبس لكم الجديد باش تشوفوا البنات. هانتوما الاخر، شفتوا؟ نوريكم نتوما اللونين اللي داخلين بعدا. صافا ربيعه، سلام اختي، كدايره؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ هانتوما الجديد، شوفوا الشيلانه لاله زبيده، ربي يخليك، الله يخطيك الزيونات. درتو نتوما كلشي على ما يرام، ياك وصلوك بعدا؟ ايوا الحمد لله، الحمد لله. مني الشال عجبك، كلشي عجبك، ايوا الحمد لله والشكر لله. هادشي اللي كنتمناو البنات. ما ربي يخليكم ليه، الله يخطيكم البنات. كدايره احوالكم؟ كدايرين؟ بخير؟ على خير. انا كنت غندير معكم لايف البارح والبارح الساعه البنات كنت شويه عيانه، كنضرني ما شكيت عليكم، كان شاداني لا ميغرين، ما شكيت عليكم وصافي. عرفتي ملي كتشدني هذيك لا ميغرين راه ما نقولش لكم، يعني ملي ما تشوفونيش ببنش لكم عرفوا راه شاداني غير الشديد القوي كما كيقولوا المصريين. مالك اختي؟ سلام، كدايره؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ احوال طيبه؟ نتوما على خير؟ راه كنركب لكم في لي زاكسيسوار لو طون اللي مجمع معكم شويه باش تشوفوا البنات لي زاكسيسوار. كاينين جليلبات. ام ابتهال، سلام اختي بلاتي، ما سلمتي. رشيده اختي، بالي مصطفيش لا كوموند. رشيده شكون؟ ما عرفتش انا، راه ما كنعرفكمش انا في الفيسبوك. راه البارح اللي صيفط لي كوموند، البارح اللي صيفطتهم اللي سميتو ديال لابوست، راه غادي نصيفط لكم اللي مشاو مع لابوست مشاو، اللي مشاو مع لاجونس راه مشاو، اللي صيفطهم في لابوست غنصيفط لكم لي كود ديالكم، عندكم 48 ساعه
يعني ربما توصلكم لصحاب لابوست والناس اللي مشاو مع لاجونس راه وصلاتهم في، حيت لاجونس كاينين شي مدن اللي ما كيمشيوش لها وكنصيفط مع لابوست. المهم اختي دخلي عندي وصيفط ليا في الواتساب حيت ما كنعرفش كنعرفش السميات ديالكم هنايا. لي كليون ديالي اللي حافظاهم راه عارفاهم، واللي هذا مهم تواصلي معايا في الواتساب. رشا تري جولي، ربي يخليك الزين. المهم انا جبت لكم لي شال غزالين، وجبت لكم يعني دي زاكسيسوار تا هما غزالين. يلا لقيتوني كنركب فيهم، هانتوما هذا، هانتوما كنركب فيهم. كاين هذا كنركب لكم واحد بواحد البنات. زبيده مايا السلام زينك منوره، ربي يخليك لهلا يخطيك. حنان الله يحسن العون، الله يشافيك امين. حنان حبيبتي تسنيتك على قبل الفيرسمون، ما فيرسيتيش ليا على قبل المونطو ديالك. راك ترنصيفط لك اليوم ميساج، والله الا كنت غنصيفط لك اليوم ميساج. سلام اسماء، لاباس عليك؟ الحمد لله ربي يخليك. مريم ما شاء الله عليك، ربي يخليك. امين امين حبيباتي، ربي يخليكم البنات. الله يشافيك امين حبيباتي امين، ربي يخليكم لهلا يخطيكم البنات. انا سعيده، متشرفين حبيبتي، سعيده ديال فرنسا، متشرفين. هواري تيلمون لونطون، حنا ديما كاينين موجودين. امينه عليكم السلام، الله يشافيك امينه حبيبتي. لا ميرسي دابا سي با ريبوندو بور لي جلابات tu m'as dit que tu vas voir اون ستوك. ميرسي داكوغ حبيبتي. اليوم غادي نوريكم اشنو كاين، وديك الساعات الا عجبتك شي حاجه مهم ديري لها كابتور ديكرون. داكوغ الوغ شوفوا واحد الموديل البنات شحال غزال، عجبني انا بيرسونيلمون، عجبني. شوفوا هذا، شوفوا شحال غزال ديال الحنش، غزال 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 غزال. انا غنركبو هنا تشوفوه فريمون غزال، شي حاجه طوب. انتم شي حاجه طوب فريمون غزال. شفتوا البنات تيجي غزال. هادو كلهم البنات راه اسي انوكسيدابل، اسي غزال، راه ما كيبيضش، راه كديروه ما كيبيضش، يعني راه يبقى صالح لكم عامين حتى ل3 سنين. شي حاجه غزاله البنات. المونطوات مهم. شوفوا البنات، حيت ما نكذبش عليكم، ملي كندوز بزاف تاع لي زارتيكل والله الا كنلقى راسي عيانه بزاف. انا قررت يعني غنولي ندوز لكم يعني موديلات قلال، وغندير معكم دي لايف بزاف وسط لا سيمين. داكوغ يعني نقدر ندير نهار ايه ونهار لا، حيت ملي لقيت راسي ما نساكش اختي راه حيت مخليه لك حنان، فهمتي ياهلك ودايره ديجا راهم اونباليوهم قاده. قلت صافي، ولكن حيت اليوم ما ساليتش، والبارح كنت عيانه والبارح كنت عيانه، سي بور سا ما صيفطش لك ميساج. المهم راه كاين اونبالي وكلشي، كنتسنى غير في لو فيرسمون ديالك حنان. داكوغ هانتوما شوفوا هذا تاني شحال غزال، هذا حتى هو غزال البنات، فريمون غزال. بارطاجيو معنا البنات هذا اللايف هذا باش غتشوفوا الجليبات وتشوفوا هاد لي زاكسيسوار. هادو كلهم البنات راه 180 درهم. هاد لي زاكسيسوار 18 اورو كلهم، 180 درهم. هانتوما شوفوا هذا، شفتوا؟ بونسوار ما سار. انا شفتوا البنات هذا حتى هو غزال، حتى تيجي غزال. وجبت لكم حتى لي غورميت حيت يعني ان شاء الله صافي ماشي مشكله الزين. جبت لكم حتى لي غورميت حتى هما غزالين البنات، حتى هما شي حاجه زويونه غزالين، موديلات واعرين البنات. يعني ديري هذا بوحديتو في يديك كيجي غزال، هذا بوحديتو ديريه في يديك كيجي فريمون غزال. كلهم 18 اورو 180 درهم. شوفوا هذا اللي حداه، هذا اللي حداه تا هو غزال. خديجه السلامه الزين صافا
كليره لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ الاحوال طيبه؟ الوليدات كلشي لاباس؟ ها نتوما شوفوا كاين هذا الموديل هذا تا هو غزال، هذا حتى هو، وهادو كلهم راه 18 اورو البنات. اللي بغات شي حاجه 180 درهم، اللي بغات شي حاجه مرحبا على الراس والعين. هذا تا هو كيجي غزال ديال الحنش، هذا كيجي غزال البنات. شفتوا 18 اورو كلهم، 18 اورو 180 درهم. اللي بغات شي حاجه 180 درهم، شي حاجه يعني سميتو سيرتيفي، راه تبقى لكم حتى ل 3 شي حاجه كلاس. يعني ما تحيدهمش من يديك، انا راه كنديرهم دائما ما كنحيدهمش نهائيا من يديا. شي حاجه غزاله 180 درهم هين. انا غنيبانغلي لكم لو نيميرو ديال الواتساب. الوغ pour faire la commande alors 06 63 43 73 09. voilà هو ديجا غنيبانغليه لكم. فوالا ها هو ديجا ايبانغلي البنات 06 63 43 73 09. داكوغ. الوغ بالنسبه للناس اللي اول مره كتشوفني، حنايا لا مود دوجوردي كنتواجدوا بمدينه الدار البيضاء، كنديروا لا ليفريزون بارتو في المغرب كامل وخارج المغرب. الوغ داخل المغرب داخل كازا راه كنديروا لا ليفريزون ب 49 درهم. داكوغ 49 درهم. كيف ما كان ارتيكل وحده جوج ولا ثلاثه، يعني كتكون لو ميم طاريف. وبالنسبه للناس اللي خارجين كازا يعني جميع انحاء المملكه المغربيه كنديروا فوالا كنديروا جميع انحاء المملكه المغربيه 49 درهم، وداخل كازا 20 درهم، 2 اورو 2 اورو داخل كازا، وخارج كازا 49 درهم جميع انحاء المملكه المغربيه. وي اختي كندير الجمله دوزي عندي الواتساب اللي هو 06 63 43 73 09 راه ديجا ايبانغلي. الوغ بالنسبه للناس اللي خارجين المغرب يعني جميع الدول كاينين دو بروبوزيسيون البنات، او بيان كاينين 3 بروبوزيسيون. الوغ لا بروميير بروبوزيسيون الا كانت عندك لا فامي ديالك هنايا في المغرب، وانا كنفضل كنفضل هكا لانه كيطلع موان شير، وكتحطي لا كوموند ديالك عند لا فامي ديالك، سوا يعني نامبورط يعني اي واحد في لا فامي ديالك كنوصلوا ليه لا كوموند ديالك، وهو كيصيفطها لك بالطريقه ديالو. يعني كيفاش كيصيفطها لك بالطريقه ديالو؟ بغى يخليها لك تما تجي للمغرب مرحبا، كان عندك شي ترونسبورتور اللي كيجي عند لا فامي ديالك راه هما يصيفطوا لك معاه، ولا هما يتكلفوا ويصيفطوا لك مع لا بوست. داكوغ هما يتكلفوا ويصيفطوا لك مع لا بوست الثمن ديالها 38 اورو للكيلو. كتكون شويه طالعه، مي لو دوزيام كيلو كيبقى ب 12 اورو. داكوغ ابارتير دو دوزيام كيلو كيبقى ب 12 اورو. مي انا دو بريفيرونس يعني تاخدي بليزيور ارتيكل، تاخدي 4 5 كوم سا باش طيح عليك لا ليفريزون موان شير. داكوغ. الوغ كان عندك انا كان يعني هادو الناس ديال الجاليه المغربيه، وكنشكركم من هذا المنبر، كنشكركم بزاف كاع لي كليون ديالنا كاملين اللي داخل المغرب ولا خارج المغرب، يعني على الثقه ديالكم اللي كتوضعوا فينا، وعلى المعامله ديالكم. والحمد لله لا يحشمنا مع اي واحد، حنا كنلقاو الحل مع كلشي الحمد لله والشكر لله على كل حال. الوغ البنات كيف ما قلت لكم بالنسبه للناس اللي في الجاليه المغربيه كاينين دو بروبوزيسيون. يعني كانت عندك لا فامي ديالك هنايا في المغرب راه كنصيفطوا ليها لا كوموند ديالك، وانا دو بريفيرونس انا كنفضل انكم يعني تصيفطوا ليها تتقام موان شير. وهما نتوما الا كان عندكم ترونسبورتور راه كيكونوا مالين هذوك لي ترونسبور لي ستافيت راه كيجيو، كانوا بغاو يتواصلوا معايا انا مرحبا ما كاينش مشكل، نصيفط لهم يعني يتواصلوا معايا ونعطيهم لي كولي ديالكم. ما كانش بغيتو تصيفطوا لا فامي ديالكم في المغرب ما كاينش مشكل، نصيفطها لكم انا في اي مدينه انا اللي نتكلف لكم بها في المغرب هنايا. داكوغ. وكنديروا البنات كنديروا الجمله وكنديروا الديتاي. يعني اي اللي بغات تبدا ان بتي بروجي من دارها، مع يعني تبدا تبيع مع صحاباتها مع لا فامي ديالها، يعني اقرب الناس اللي كيكونوا لونتوراج اللي داير بك، راه تتبداي المشروع ديالك كيكون ان بتي بروجي كتبداي به، ويعني توكلي على الله والله راه كيسر.
هذا ما كاين البنات. الوغ اللي بغات شي حاجه كيف ما قلت لكم مرحبا بكم كاملين. راه تواصلوا معنا في النمره ديالنا ديال الواتساب اللي هو 0663 43 73 09. راه ديجا ايبانغلي البنات. انا كنقول لكم يعني اللي ما مابونياش في لاباج تابونا في لاباج باش تكون عندها لا بوسيبيليتي باش تشوف اللايف الا فاتك راه تشوفيه، راه ديجا كيكون انغيستري في لاباج. داكوغ دخلي وشوفيها البنات. الوغ اليوم غنشوف معكم موديلات اللي هما ما نبقاش نكثروا بزاف باش نتوما ما تعياوش وحتى انا ما نعياش. داكوغ الوغ غنشوف معكم كلكو موديل ولي زاكسيسوار هادو اللي غنوريكم دابا. لي شال راه جبناهم باقيين يلاه جبناهم حتى هما غزالين، كلهم 180 درهم 18 اورو، شي حاجه اللي غزاله البنات. الوغ نمشي معكم في الجلابه. هذا الموديل هذا عجب بزاف ديال الناس ديجا. هانتوما البنات الوغ كاين هذا الموديل هذا اللي كيجي على هذا الشكل هذا حتى هو كيجي غزال. هذا الموديل هذا اللي غندوز معكم دابا 280 درهم 280 درهم البنات. كيجي على الشكل هذا. بالنسبه لهذا راه الدوبل اكس لارج، هذا دوبل اكس لارج، هذا دوبل اكس لارج. وبالنسبه للشال هانتوما الشال راه كتشوفوه، شفتوا البنات كيجي حتى هو غزال. الشال راه 180 درهم 18 اورو 180 درهم. الوغ اللي عجبها راه دير ليه كابتور ديكران. داكوغ اللي عجبها راه دير ليه كابتور ديكران. امين اختي امين ربي يخليك لهلا يخطيك. الوغ الشال كيف ما قلت لكم داير 180 درهم والجلابه 280 درهم. بالنسبه لي موديل ديال لي زاكسيسوار هانتوما كاين هذا ارميس، هذا ارميس كيجي على هذا الشكل هذا. كاين كارتيي، كاين سيربون. هادو 180 درهم الواحد 18 اورو. اللي عجبو شي واحد راه يدير ليه كابتور ديكران، شي حاجه اللي غزاله. كاين هذا الموديل هذا كروازي حتى هو كيجي غزال، كيجي على هذا الشكل هذا حتى هو 18 اورو 180 درهم. كاين هذا النوع هذا حتى هو ديال فان كليف على هذا الشكل هذا حتى هو 18 اورو 180 درهم. داكوغ كاين هذا الموديل هذا. نوريكم لي موديل تاع لي زاكسيسوار باش نكمل معكم جلي الباس. كاين هذا الموديل هذا كيجي حتى هو غزال. هانتوما البنات كيجي حتى هو غزال. هذا حتى هو 18 اورو 180 درهم. وكاين البنات هذا كاين هذا فان كليف حتى هو كيجي غزال البنات. كيجي فريمون غزال، كيتحل من هنا كيجي غزال حتى هو 18 اورو 180 درهم. كيجي حتى هو غزال. الوغ من بعد غنوريكم لي غورميت. الوغ بالنسبه لهاد الجلابه هادي راه كتلبس الدوبل 3 اكس لارج، كتجي على هاد الشكل هذا، كتجي فريمون غزاله. هانتوما كتجي فريمون غزاله. الوغ اللي عجباتها راه دير ليها كابتور ديكران. كتجي على هاد الشكل هذا. واللي بغى معها هاد الشال هذا اما ديري معها هاد الشال ولا تقدري ديري معها هاد الشال هذا. تقدري ديري معها هاد الشال هذا حتى هو يجيها غزال مع الغوز. كيجي معها هاد لا كولور هادي. تقدري ديري مع هاد الشال هذا حتى هو راه 18 كاع لي شال 18 اورو البنات 180 درهم. يعني فريمون كيجيو غزالين، كيجيو غزالين البنات. هادو راه سخان كيجيو فريمون غزالين.
الوغ اللي عجبو شي حاجه راه يدير ليها كابتور ديكران. داكوغ غنمشي معكم في لي كولور ديال هذا الموديل هذا. كاينه البنات الموطارد، كاينه البنات الموطارد، الموطارد ديالها هانتوما. كاينه الموطارد هذه البنات كتلبس الاكس لارج دوبل اكس لارج، هذه كتلبس الاكس لارج دوبل اكس لارج، كتجي على هذا الشكل. هادو دايرين 28 اورو 280 درهم. الثوب ديالهم فوضا كيجي غزال. هذا البنات 280 درهم. هذه الاكس لارج دوبل اكس لارج، كتلبس الاكس لارج دوبل اكس لارج. هذا الموديل هذا راه كاين الشال ديالو، الا بغيتي انا نوريكم الشال ديالو البنات. هذا كاين الشال ديالو، هذا كاين الشال ديالو. غنوريكم الشال ديالو في لو نوار. الموطار كاين الشال ديالو في لو نوار. شفتوا البنات؟ بالنسبه لهاد الموطارد هادي غديري معاها هاد الشال في لو نوار. اللي بغات الشال ديالها في لو نوار كتجي فريمون غزاله، كتجي فريمون غزاله. شفتوا البنات؟ كتجي فريمون غزاله. اللي بغات معاها الشال في لو نوار كيجي حتى هو غزال. الوغ اللي عجبو شي حاجه راه يدير ليها كابتور ديكران. سلام الزين، صافا كي دايره؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ الوغ المهم هذا البنات قلت لكم راه كتلبس الاكس لارج دوبل. هذه الاكس لارج دوبل. اللي بغات تخدم على راسها مرحبا بها، بغات تبدا ان بتي بروجي مرحبا على الراس والعين. راه دير دي كابتور ديكران وتصيفط لي موديل اللي بغات. غدوز عندي الواتساب ونقول لها الثمن تاع الجمله وكومبيان دو بيس. الوغ كاين هاد الزيتي هذا، كاين هاد الزيتي هذا في البيج، الزيتي والبيج. هذا البنات كيلبس لارج الاكس لارج. هذا لارج الاكس لارج، شوفوا معايا. شفتوا؟ كيجي فريمون غزال، كتجي فريمون غزاله. هذه كتلبس لارج الاكس لارج، لارج الاكس لارج. وكاين الشال ديالها، ها الشال ديالها البنات. الشال ديالها كيجي على هذا الشكل هذا هو الشال ديالها، فيه البيج وفيه ميم لو فير، كيجي غزال. هذا الشال ديالها، الشال ديال هادي. الوغ اللي بغاتها راه دير ليها كابتور ديكران، كتجي على هذا الشكل هذا، كيجيو غزالين. الثمن ديالهم الثمن تاع الجلابه 280 درهم 28 اورو، والثمن ديال الشال 18 اورو 180 درهم 180 درهم. هذه كتلبس لارج الاكس لارج. الوغ كاينه البنات هادي، كاين هاد لا كولور هادي. هذا البنات كتلبس الاكس لارج دوبل. هادي كتلبس الاكس لارج دوبل. ثوب فودا ها البنات، ثوب فودا، فودا غزال. هذا ثوب فودا كيجي غزال.
وي توب فودا، كيجي شي حاجه غزاله. هذا البنات كيلبس الاكس لارج دوبل، هذا كيلبس الاكس لارج دوبل حتى هو تقدري ديري معاه ان شال في لو نوار بحال هذا تقدري ديري معاه شال في لو نوار على هذا الشكل هذا، يجي حتى هو غزال، تيجي فريمون زويون. الوغ اللي عجبها هادي راه دير ليها كابتور ديكران، اللي عجبتها راه دير ليها كابتور ديكران. كاين هذا الموديل هذا عاود كاين البنات هذا الموديل كيجي على هذا الشكل هذا في النوار، كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي حتى هو غزال، كيجي غزال وفيه لي بوش على هذا الشكل هذا، كيجي فيه لي بوش على هذا الشكل هذا، كيجي حتى هو غزال. هذا البنات اكس لارج، هذه الاكس لارج، هذه الاكس لارج اللي عجبتها راه دير ليها كابتور ديكران. هذه في الاكس لارج وفيها حتى اللارج، هذه كتلبس البنات الاكس لارج، كتجي حتى هي غزاله. نقيسها نشوفوا واش غادي تجي قدي هي هذيك. تجي حتى هي غزال، هذا الموديل هذا كيجي غزال. جاتني مهم صغيره شويه مي غادي نوريكم. هذا نديرو مع هذا الشال هذا، هانتوما البنات كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي غزاله. هذا البنات راه تلبس، خصني نجيب السنتيم باش نقول لكم، كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي غزاله. شفتوا الكمام ديالها كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي فريمون غزاله البنات. اللي عجبتها راه دير ليها كابتور ديكران. هذا البنات الدوبل، كتلبس الدوبل اكس لارج، يعني كتلبس في لابواترين اللي عندها 31 ولا 30 30 31. هذه الدوبل اكس لارج كتجي على هذا الشكل هذا. اللي بغى معاها الشال راه 18 اورو 180 درهم، كيجي حتى هو معاها غزال. واللي بغى يزيد معاها الكاب 200 درهم 20 اورو، كيجي على هذا الشكل هذا، يجي مع غزال.
شفتوا البنات كاب 200 درهم 20 اورو. اللي بغى يلبسوا مع هاد النواق هذا تجي غزال الكاب. شفتوا اللي عجبو راه يدير ليه كابتور ديكران، كيجي فريمون غزال. 200 درهم 20 اورو، يجي على هاد الشكل هذا. بالنسبه للجلابه كيف ما قلت لكم راه تلبس دوبل اكس لارج، كتجي على هاد الشكل هذا. اللي عجباتها راه دير ليها كابتور ديكران. فيها البنات الدوبل اكس لارج وفيها الاكس لارج. ها هي البنات فيها الاكس لارج، فيها الاكس لارج كتجي على هذا الشكل هذا. الوغ اللي عجباتها راه دير ليها كابتور ديكران. بالنسبه لنوعيه الثوب راه فوضى ها البنات. الوغ اللي عجباتو شي حاجه البنات راه يدير لها كابتور ديكران، يدوز يكونفيرميها في الواتساب اللي هو نمر التليفون اللي 06 63 43 73 09. ها هو البنات هذا كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي حتى هو غزال، حتى هو فريمون غزال البنات. الوغ غنمشي معكم في موديل اخر. هذا الموديل هذا في النوار حتى هو، حتى هو كيجي غزال. هانتوما البنات الوغ البنات كاين هذا الموديل هذا هانتوما كيجي على هذا الشكل هذا. شفتوا كيجي على هذا الشكل هذا، حتى هي راه فيها التركوا، كتجي غزاله البيج هكا كيجي. الوغ اللي عجبها راه دير ليه كابتور ديكران. هذا البنات في صاله مخزن هي كتلبس الاكس لارج الدوبل، هذه كتلبس الاكس لارج الدوبل، كتجي على هذا الشكل هذا. شفتوا البنات ربي يخليك ليلى الزين. هذه اللي عجباتها راه دير لها كابتور ديكران مع الشال ديالها، كتجي غزاله. شفتوا البنات كتجي فريمون غزاله. هذه البنات كتلبس
اكس لارج دوبل. هذه كتلبس الاكس لارج دوبل. الشال 180 درهم 18 اورو، والجلابه 280 درهم 28 اورو. كتجي غزاله. اللي عجباتها راه دير ليها كابتور ديكران. شفتوا البنات؟ كاينه فيها الاكس لارج اللي كتلبس اكس لارج دوبل، وكاين فيها البنات اللي كتلبس اللارج الاكس لارج. كاين اللي فيها اللي كتلبس اللارج الاكس لارج. ها هي نوريها لكم. هانتوما هادي راه اللارج الاكس لارج. بغيتي تلويها على هذا الشكل هذا راه كتلويها، ما بغيتيش تلويها راه كتخليها هكا، تخليها على هذا الشكل هذا. شفتوا؟ الوغ اللي عجباتها راه دير ليها كابتور ديكران، كتجي على هذا الشكل هذا. هادي انا اللي لابسه راه الاكس لارج وكتلبس حتى الدوبل، وهادي وي 30. هادي اللي انا لابسه راه 30، وهادي راه كتلبس اللارج الاكس لارج، كتجي غزاله. شفتوا البنات؟ كتجي غزاله. نوعيه الثوب راه الثوب راه قلت لكم البنات كله فوضه، ثوب نوعيه ثوب فوضه. اللي بغا مع الشال ديالها هي راه مخيطه في الباج وفيها التوركوا فيها البلو سيل، الوغ لو ميم كولور كيجيو غزالين. كاين البنات هذا في النواغ حتى هو بسنسله، هذا حتى هو بسنسله كيجي على شكل مونطون، كيجي غزال. فيه سميتو من هنا الطرزات، والطرزات في اليد، طرزات في اليد على هذا الشكل هذا. شفتوا البنات؟ هذا حتى هو 30 اللي كتلبس 30 في الربع، اللي كتلبس 30 في الربع. كتجي غزاله على هذا الشكل هذا، كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي غزاله البنات. هانتوما اليديات كيجيو على هذا الشكل هذا. هذه كلها نواغ وفيها طرزات في اليديات. شفتوا البنات؟ هذه الاكس لارج كتلبس 30 في الربع. سلام اختي صافا، كي دايره؟ لاباس؟ كلشي بخير؟ ربي يخليك. يسلم السلام. الوغ هذه اللي بغاتها راه كاينه في لو نوار، كانوا سولوني البنات على لو نوار. فوالا لقيت لكم في الانستغرام بلو نوار ومخيطه بهاد لا كولور بالفيغ، وكتجي في الكميمات على هذا الشكل هذا. بغيتي ديري لها هكا راه كتجي حتى هي غزاله، كتجي على هذا الشكل هذا. شفتوا؟ هذه البنات راه الاكس لارج كتلبس 30 في الربع. فيها هاد لو نوار هذا، وكاين هاد الموديل هذا اللي نصو نوار ونصو فيغ. نشوفوا شحال قدي هاد الاكس لارج، غنقيسها لكم باش تشوفوا غير الموديل كيفاش هذا جاي. هو كيجي غزال. هي كتجي غزاله. والله بلاتي ناخذ معاها الشال هكا، ناخذ معاها الشال.
شويه التليفون البنات بلاتي صبروا معايا. فوالا هانتوما البنات كتجي غزاله هذه حتى هي. كتجي على هذا الشكل هذا. هانتوما كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي حتى هي غزاله. هذا البنات راه كتلبس الاكس لارج دوبل. هذا الموديل هذا كيلبس الاكس لارج دوبل، داكوغ. كيجي على هذا الشكل هذا، كيلبس الاكس لارج دوبل. هذه اكس لارج دوبل كتجي على هكا بالسلسله حتى لتحت، كتلبس الاكس لارج دوبل. شوفوا فيها الطرزه من هنا، فيها الطرزه من هنا. هذه كتلبس الاكس لارج دوبل، كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي غزاله. سلام سوسو، صافا كي دايره؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ الاحوال طيبه. هذا البنات الاكس لارج دوبل. نوريكم هذا الموديل هذا اللي لقيت في السطوك، لقيت فيه واحد. يعجبها شي موديل راه دير ليه كابتور ديكرون دوز كونفيرمي في الواتساب اللي هو 0663 43 73 09. علاش ما كنجيبش الميديوم بزاف؟ راه ماشي ما كنجيبهاش، راه كنجيبها وكياخذوها الجماله، كياخذوا السيريات. كنجيب الميديوم، كنجيب لي طاي صغار، مي الجماله راه كياخذوا السيري، يعني ما كيخلوش ليا سميتو لي طاي. الوغ هادي غتجي معاها، هادي غتجي غزاله. حلي هادي نحل. تنسال هانتوما البنات، هادي حتى هي كتجي غزاله، كتجي على هذا الشكل هذا. ملي عجباتها راه دير ليها كابتور ديكرون. شفتوا البنات؟ هذه راه كتلبس دوبل 3 اكس لارج. هذا الموديل هذا كيلبس دوبل 3 اكس لارج، كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي غزال. اللي عجباتها راه دير ليها كابتور ديكرون. شفتوا البنات؟ الوغ اللي عجباتها راه دير ليها كابتور ديكرون، كيجيو فريمون غزال. هذه ديجا بقات منها غير وحده البنات، هذه بقات منها غير وحده كتلبس دوبل 3 اكس لارج. خديجه بزاف سلامه، مزيان صافا دايره؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير؟
هذه بقات منها البنات غير وحده، كتلبس الدوبل 3 اكس لارج، كتجي غزاله. بقات منها غير وحده في الموطارد، كتجي فنه. هي الشال ديالها، الشال ديالها حتى هو كيجي غزال، سيرتو الا درتي معاها هذا حتى هو كتجي اللبسه كامله مكموله مع البرد. يعني هانتوما كتجي غزاله، كتجي على هذا الشكل هذا. شفتوا البنات كتجي غزاله. هذا داير 200 درهم، 20 اورو. الوغ اللي عجباتها راه دير ليها كابتور ديكرون. شفتوا البنات اللي عجباتها شي حاجه راه دير ليها كابتور ديكرون. فوالا. انا دوزت معكم هاد لي موديل هادو. الوغ غندوز معكم شي حاجه ديال البرد. لا ما ندوزش معكم، ندوز معكم الاخرين ديال 350 باش تشوفوهم. هادو اللي دوزت معكم دابا كلهم 280 درهم. الوغ ندوز معكم ديال 350. هادو حتى هما غزالين البنات. هادو راه كيلبسوا اللارج الاكس لارج حتى الدوبل. اللارج الاكس لارج حتى الدوبل كتجي غزاله في اللبسه. نخليكم مع الشال ديالها حتى هي. هانتوما البنات هادي 350 35 اورو. 35 اورو غزاله، خدمه ديال المعلم. شوفوا الثوب معايا، الثوب حتى هو غزال، كيتجي غزاله البنات. الثمن اللي هو جد مناسب، اللي ما تلقاوش على برا نهائيا. هانتوما شوفوا الخدمه كيف دايره، كتجي فريمون غزاله. هانتوما كتجي على هذا الشكل هذا. الوغ هذا البنات كتجي غزاله على هذا الشكل هذا. اللي بغات تلبس لي شي حاجه انيقه، شي حاجه كلاس، راه كتلبس هذا البنات 3 اكس لارج. يعني هذا راه في صاله مخزنيه، راه كتلبس كاع لي طاي، كتجي عريضه، كتجي غزاله. هادي كتجي فريمون غزاله. والثوب راه فوضى غزال. عرفتي كيف داير الثوب؟ فريمون غزاله البنات. الوغ كاين فيها هاد لا كولور هادي اللي عجباتها راه دير ليها كابتور ديكرون. كيف ما قلت البنات راه كنديروا الجمله وكنديروا الديتاي. اللي عجباتها شي حاجه وبغات تبدا بروجي ديالها، نقول لها مرحبا بك، راه كنتعاونوا مع الصغير والكبير. شوفوا معايا الشال، الشال فريمون غزال، الشال فريمون غزال، كيجي حتى هو راقي. الوغ كاين فيه هاد لا كولور هادي، هاد لا كولور كاين فيها هاد لا كولور هادي مارون.
كندير مع هاد الشال هذا هانتوما البنات. كتجي حتى هي غزاله. هذه في الماغون حتى هي كتلبسها البنات. هذه كتلبس دوبل 3 اكس لارج. هذا الموديل هذا الماغون هذا كيلبس. هذا راه ماغون شفتوا، ودرت ليه البيج باش نكاسي لا كولور. كتجي غزاله. هذا البنات كتلبس دوبل 3 اكس لارج. هذه كتلبس دوبل 3 اكس لارج كتجي غزاله. اللي عجبتها راه دير ليها كابتور ديكران. كاينه هذه في الاكس لارج، كاينه هذه في الاكس لارج. هذه كتلبس الاكس لارج. هذه اللي عجبتها كتلبس الاكس لارج. اكس لارج دوبل حتى هي كتجي غزاله. اكس لارج دوبل. هذه الاكس لارج دوبل اللي عجبتها راه دير ليها كابتور ديكران. اكس لارج دوبل. كاين هاد لا كولور هادي حتى كتجي غزاله. هادي دوبل 3 اكس لارج. هادي دوبل 3 اكس لارج. هادي دوبل 3 اكس لارج. هادو دايرين 35 اورو 350 درهم. هادي دوبل 3 اكس لارج. اللي عجبتها راه دير ليها كابتور ديكران. شي حاجه نقيه، تلبسي شي حاجه كلاس، شي حاجه فنه غزاله كتجي على هذا الشكل هذا. هذه دوبل 3 اكس لارج دايرين 350 درهم 350 درهم 35 اورو. كاينه البنات هاد لا كولور هادي حتى هي كانيل كتجي فريمون غزاله. هذه دوبل 3 اكس لارج حتى هي. هذه دوبل 3 اكس لارج حتى هي راه ندير لكم مع الشال ديالها. كاين الشال ديالها. هذه دوبل 3 اكس لارج كتجي حتى هي غزاله، واللبسه ديالها فريمون غزاله البنات. وكاينه وحده في اللارش اللي كتلبس اللارش. كاينه هاد الموطارد هادي في اللارش. كاين الموطارد هادي في اللارش اللي عجبتها دير ليها كابتور ديكران. كتجي على هذا الشكل هذا كتجي غزاله. اللي عجبتها شي وحده دير ليها كابتور ديكران. و يعني هذه راه كتجي مع عندها الشال ديالها حتى هي كيجي غزال. ولا بغات معها الصاك ديالها كيمشي مع الصاك ديالها. راه بقاو فيهم غير 3 بياس كيبقاو ب 100 درهم 10 اورو. كاين فيه هاد لا كولور وهذا شفتوا البنات. اللي خدام مع شي جلابه كيبقى ب 10 اورو. كيجي فريمون غزال. فريمون كيجي غزال. اللي عجبها شي حاجه راه دير ليه كابتور ديكران. كاين هذا حتى هو اللي خداه مع الجلابه كيبقى ب 10 اورو. بالنسبه للكارو بالنسبه للكارو كاينه هذه هي 35 اورو 350 درهم.
هذا. هانتوما البنات كتجي على هذا الشكل هذا. هذه حتى هي 350 350 درهم. كتجي على هذا الشكل هذا. كتجي حتى هي غزاله. هذا البنات راه كتلبس لارج اكس لارج دوبل. شفتوا كتجي حتى هي على هذا الشكل هذا. كتجي غزاله. هادو 350 درهم. باقي ما دوزش ديال 250. دوزت لكم ديال 280 ودوزت لكم ديال 350. هادو 350 درهم. هادو مختلفين لا في الثوب ولا في الخياطه. هادو شي حاجه كلاس. راه الناس اللي خداوهم راه يقولوا لكم اشنو كاين فيها. بقى فيها هاد لا كولور. بقات فيها هاد لا كولور هادي. بقاو فيها دو كولور اللي بقاو. نلبس لكم لوطخ كولور باش تشوفوها. بقاو فيها دو كولور اللي بقاو. هادو كيلبسوا البنات لارج اكس لارج دوبل. صاله مخزنيه. كتجي غزاله حتى هي. هانتوما البنات بقات فيها هاد لا كولور هادي حتى هي. كتجي غزاله. هانتوما كتجي فريمون غزاله. اللي عجبتها راه دير ليها كابتور ديكران. كتجي على هذا الشكل هذا. فريمون كتجي غزاله. فودا نتا هو غزال. هذا فودا غزال. الوغ اللي عجبها راه دير ليه كابتور ديكران. بقاو فيها دو كولور اللي بقاو. كاينه هادي بالمارون. كاينه لوطخ اللي لبست لكم قبل منها. كيجيو فريمون غزالين. اللي عجبتها راه دير ليها كابتور ديكران. الوغ كاين هادي حتى هي 350 350 درهم. تجي حتى هي راقيه. هانتوما غتشوفوها. كتجي على هذا الشكل هذا. شفتوا البنات هذا الموديل هذا كيجي على هذا الشكل هذا. زال الحج والسلام اختي الزين. صافاك دايره؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ الاحوال طيبه؟ نتي على خير؟ مغبورات هانزه حبيبتي. هانتوما هذه حتى هي كتجي كلاس. هذه كتجي فريمون كلاس. كتجي على هذا الشكل هذا. شفتوا هذا راه كتلبسها البنات اكس لارج دوبل حتى 3 اكس لارج. كاين فيها هاد لا كولور هادي. باقا فيها هاد لا كولور هادي. باقا فيها هاد لا كولور. كاين فيها دو كولور. شفتوا يعني كاينه هاد لا كولور هادي وكاينه هاد لا كولور. اللي عجبتها راه دير ليها كابتور ديكران. 35 اورو 350 درهم. كتجي على هاد الشكل هذا.
اللي عجبتها شي وحده راه دير ليها كابتور ديكرون. شفتوا البنات كتجي فريمون غزاله. اللي عجبتها راه دير ليها كابتور ديكرون. كاين هذا الموديل هذا بقى منه تا غير واحد، هو لو ديرني موديل غندوز معكم دابا باش ننهي هذا اللايف هذا. هذا بالنسبه للسيده اللي كتكون شويه عامره راه كيلبس حتى 4 اكس لارج، يعني كيلبس 3 اكس لارج 4 اكس لارج. يجي حتى هو غزال، ندير لكم معاه واحد الشال حتى هو غزال. هانتوما البنات هذا كيجي على هذا الشكل هذا، من هنا كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي على هذا الشكل هذا. هذا راه عريض البنات، هذا راه عريض، راه كيلبس 3 حتى 4 اكس لارج، كيلبس دوبل 3 4 اكس لارج. الا بغيتو ديروا معاه هذا ديال 20 اورو 200 درهم، كيجي حتى هو غزال. هذا 200 درهم 20 اورو. الوغ اللي عجبها راه دير ليه كابتور ديكرون. فوالا يا بنات، الوغ اللي عجبها شي حاجه راه دير ليها كابتور ديكرون ودوز كونفيرميها في الواتساب اللي هو 06 63 43 73 09. كيف ما قلت لكم راه كنديروا الجمله وكنديروا الديتاي. اللي بغات شي حاجه مرحبا بها على الراس والعين، كنبداو مع اي واحد نبداو معاه ماشي مشكل. وكيف ما قلت لكم بالنسبه اللي بغاصلي فوالا كاين هذا الموديل هذا كيجي غزال هكا بوحديتو، كيجي على هذا الشكل هذا، شفتوا كيجي غزال بوحدو هكا. تقدري ديريه غير بوحديتو، ديريه مع الكارتي كيجي غزال. هذا اسي انوكسيدابل فريمون كيجي غزال. كاميرا واقفه. الوغ كتشوفوني مزيان البنات؟ واش كاميرا واقفه؟ الناس واش كتشوفوني مزيان؟ واش الكاميرا واقفه ولا مزيانه؟ مزيان دابا. الوغ كمل معكم لي بغاسلي. قلت لكم البنات هذه ارميس دايره 180 درهم 18 اورو داكوغ. كاين كارتي 18 اورو 180 درهم. كاين سيربون 180 درهم. كاين هذا كروازي كيجي تا هو غزال، كارتي كيجي غزال تا هو 18 اورو 180 درهم. وكاين هذا الموديل هذا ديال فان كليف تا هو 18 اورو 180 درهم. اللي عجبتها شي حاجه راه دير ليها كابتور ديكرون. كيف ما قلت لكم كاين هذا حتى هو تيجي غزال، هذا حتى هو كيتحل من هنايا كيجي فريمون غزال حتى هو 18 اورو 180 درهم. كيجي على هذا الشكل هذا، نوريكم كيفاش كيجي حتى هو غزال. هانتوما كيجي على هذا الشكل هذا، ديريه حتى هو سبور تيجي غزال كلاس فريمون لا كلاس.
كتجي غزاله. داكوغ رشا ربي يخليك. الوغ هذا البنات هو كيجي غزال. وكاين هذا رقيق حتى هو كيجي زوين بزاف. هادو كلهم البنات 180 درهم. كاين هادي اللي مدوبليه فيها هادو غورميطات ديال اليد، كتجي فيها جوج على هذا الشكل هذا، كتجي غزاله بزاف. كتجي البنات غزاله. اللي عجباتها راه دير ليها كابتور ديكران. هادو دايرين 160 درهم 16 اورو. هادو 160 درهم 16 اورو. عندكم البنات بالنسبه للسيده اللي ديرها غليظه راه كاين فين تزيد وفين تنقص. كتجي على هذا الشكل هذا. كتجي على هذا الشكل هذا. كتجي فريمون غزاله البنات. كتجي غزاله. اللي عجباتها راه دير ليها كابتور ديكران. كتجي على هذا الشكل هذا. كاين هذا الموديل هذا. كاين هذا الموديل هذا اللي فيه ديال فان كليف. كيجي على هذا الشكل هذا. شي هكا. كتجي غزاله البنات. اللي عجباتها راه دير ليها كابتور ديكران. هادو 16 اورو 160 درهم. كيجيو على هذا الشكل هذا. الوغ كاينه هادي كلهم كيجيو الصراحه غزالين. شوفوا هادي كتجي على هذا الشكل هذا. كتجي حتى هي غزاله. كتجي فريمون غزاله البنات. هادو كلهم 16 يجوا غزالين. شي حاجه فنه كتجي في الليل. رشا اليوم غدا نعطيك ان شاء الله الحساب ديال لا كوموند ديالك كلها. داكوغ باش الا كنت نصيفطها للتاسيغ. الوغ كاينه هذا كتجي على هذا الشكل. هذه حتى هي غزاله. هادو كلهم دوبلين فيهم سلسله رقيقه وفيهم الغورميط هكا. كيجيو فريمون غزالين. هادو كلهم 16 اورو. يجيو غزلان. كاين البنات هذا كنشوف فيه 3 ديال لي بغاسلي. نوريكم هذا الموديل هذا كيمشيو ليه 3. انا غنديرو لكم باش تشوفوا مزيان. الوغ نديرو لكم باش تشوفوا. يجوا فيه 3 ديال لي بغاسليات في اليد. عندك شلي كاينين. دوزي عندي الواتساب نصيفط لك لي موديل. كلشي كاين. نوريكم هذا كيفاش كيجي. هذا هو الاخر اللي غنوريكم البنات باش تشوفوا كيفاش كيجي اللي بغاتو. كيجيو فيه 3 كيمشيو ب3 بيهم. كيجيو غزالين. وهادو راه سيرتيفيي يعني ديريهم على راحتك عومي بهم وكلشي يعني كيبقاو غزالين متخافيش منهم. يجوا غزالين في اللبسه. هانتوما البنات كيجيو غزالين في اللبسه. كيجيو 3 على هذا الشكل هذا. يجوا 3 على هذا الشكل هذا. شفتوا البنات كيجيو غزالين في اللبسه ديالهم.
كيجيو غزالين. اللي عجباتها راه دير ليها كابتور ديكران. شفتوا البنات تيجيو 3 كيجيو غزالين. هي 220 درهم، 220 درهم، 22 اورو. هادو 3 بيهم، 3 بيهم كيمشيو هكا، كيمشيو غزالين، كيجيو فنين في اللبسه ديالهم. شفتوا كيجيو غزالين. كيجيو غزالين البنات. اللي عجباتها راه دير لها كابتور ديكران. هادو البنات كيبقاو ب 22 اورو، 220 درهم. داكوغ. اللي عجبها شي حاجه راه دير ليها كابتور ديكران. كيجيو فريمون غزالين في اليد. هادو البنات ما تحيدهمش من يديكم كلهم، كاع دي بغاسلي هادو اللي وريتكم ما تحيدهمش من يديكم، بقاو دايرينهم دائما. انا راه ما كنحيدش هذاك ديال الكلو، راه حتى الكلو راه كاين، ما كنحيدهمش، كيجيو غزالين. شوفوا معايا هذا حتى هو غزال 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 غزال. هانتوما نوريه لكم كيفاش كيجي في اليد. فريمون حتى هو كيجي غزال. هانتوما كيجي غزال. شفتوا البنات كيجي. اختي ما كرهتش تجيو عندي المحل، باقي ما حليتش المحل. هذا حتى هو كيجي غزال. هذا 180 درهم، 18 اورو، 180 درهم. هادو حتى هما راه 18 اورو، 180 درهم. اللي بغات فيهم شي واحد راه كيجيو حتى هما غزالين. هذا حتى هو كيجي حتى هو غزال. يعني كاع لي موديل فريمون كيجيو غزالين كلهم. هذا اللي كدايره تيجي على هذا الشكل. هذا ارميس. هذا راه شوفوا سيرتيفي من داخل. شفتوه كيجي على هذا الشكل. هذا كارتي. اللي عجباتها شي حاجه راه دير ليها كابتور ديكران ودوز كونفيرمي البنات في الواتساب. النساء هو 06 63 43 73 09. اللي عنده شي تساؤل مرحبا بها البنات. بالنسبه لي شال اللي بغاتوهم راه غزالين. نوريكم لي شال. هانتوما كاين هذا في التركوا كيجي حتى هو غزال. هادو غلاضين، هادو غلاضين البنات. 180 درهم، 18 اورو. هادو حتى هما غلاضين. لي طاي كلهم عندي. عندي الموين، عندي الصغير، الموين والكبير. وي 3 بيهم. هادو كيمشيو ب 220 درهم، ثمن اللي هو جد مناسب. شوفوا البنات كاين هذا اللي بغات لي شال. نوريكم لي شال. كاين هذا اللي كنت لابسه. كاين هذا. كاين هذا بيج اللي كنت لابسه حتى هو. يجي على هذا الشكل. هذا كاين لو نوار. وي فيهم الصغير كارتي، فيهم الصغير. كاين الصغير. كاين هذا لو نوار. هذا كاين هذا اللي على راسي. هذا حتى هو. كاين هذا حتى هو كيجي غزال. 18 اورو، 180 درهم. كاين هذا
كاين هذا البنات، هذا تا هو في الباج وفيه الغوز. كاين هذا ليكرا ما جايباهمش، يعني جايبه انا هادو كيطلبوا لي الناس بزاف ديال لا مارك. ليكرا باقي ما جبتهمش، طلبوا لي الناس بزاف هادو ديال لا مارك، كيجيو كلاس حتى هما. كاين هذا اللي عجبو شي واحد راه يدير ليه كابتور ديكرون ويدوز يكونفيرميه في الواتساب البنات. كاين هذا البيج والفير كيجو غزالين. فوالا البنات، الوغ اللي عجبها. وكاين الكاب راه شفتو، الكاب راه ديجا شفتوها البنات. الوغ هذا داير 200 درهم. المهم اللي عجباتها شي حاجه راه دير ليها كابتور ديكرون ودوز كونفيرميها في الواتساب اللي هو 06 63 43 73 09. داكوغ. الوغ البنات خليتكم على خير، تهلاو ليا فراسكم. موعدنا ان شاء الله ابخي دومان. داكوغ. انا دوزت معكم كلك ارتيكل، ما بقيتش بغيت نطول بزاف في اللايف باش نتوما ما تعياوش وتا انا من يعني كنعيا فريمون ملي كندوز بزاف تاع لي موديل. ديجا كنعيا في التقياس وديجا كنعيا في الجميع وديجا يعني عندي تماره بزاف ما نقولش لكم عليها. فوالا لذا قررت باش نولي ندير لكم يعني ما نكثرش بزاف باش نتوما تعرفوا فين تختاروا. واللي بغات شي حاجه مرحبا بها البنات. الوغ البنات خليتكم على خير، تهلاو ليا فراسكم. تصبحوا على خير. المهم اليوم راه مني ما درتش لكم اللايف راه عرفوا كاينه شي حاجه، يعني راه كيف ما قلت لكم كنت عيانه شويه. الوغ نخليو فوالا نتوما كلشي شفتوا. اللي بغات تعاود اللايف تابونا في لاباج، راه لي لايف راه كيكونوا انغوجيستري البنات، راه كيكونوا انغوجيستري. صراحه اختي دوزي عندي عافاك نوبلي با سيت بلي ما كوموند. داكوغ. ياك كونفيرميتي في الواتساب. الوغ البنات اللايف ما خفيف وظريف. فوالا هادشي اللي بغيت يعني هادشي اللي غنولي ندير لكم ان شاء الله. غندير لكم داكشي يعني خفيف ظريف، كل نهار ندير لكم شي حاجه خفيفه لا باش نتوما ما تعياوش وحتى انا ما نعياش. الوغ البنات اش بغيت نقول لكم. اليوم الاربعاء الخميس الجمعه ولا نقدر ندير معكم ثاني غدا، يعني كاين كوموندر ولا نديرو الجمعه سا ديبون على حساب. المهم خليتكم على خير، تهلاو ليا فراسكم وتصبحوا على خير. وكيف ما قلت لكم اللي بغات شي حاجه على الراس والعين مرحبا بكم كاملين في النمره 0663 43 73 09. راه كنديروا الجمله وكنديروا الديتاي. اللي بغات شي حاجه مرحبا بها. الوغ البنات خليتكم على خير، تهلاو ليا فراسكم وتصبحوا على خير. يلا باي باي عليكم. باقي عندك شي حاجه بحالاش اختي؟ وي ساره دابا عرفتك ملي قلتي اون بلوس بور مي بارون صافي سي بون. وي عرفتك. وي لا حبيبتي ما غنساش لك هذا، وغادي نصيفط لك لي موديل على قبل الوالد ديالك. راه غير كنت عيانه شويه سي بوغ سا. ساره كنت شويه عيانه سي بوغ سا. خديجه بزار يلا اختي خليتكم على خير. يلا تهلاو ليا مايا البنات كاملين، تهلاو ليا فراسكم. يلا الله يعاونكم.